مرحبا بكم بأول حلقة من برنامجنا الجديد 5 بوصفة. 5 مكونات نسوي بيها وصفة واحدة، من هسه نتفق ملاعب العيد ما محسوبة وهي هذول الخمسة. وبالمناسبة هذا راح يكون أول فيديو بالاستوديو الجديد استوديو دبي، إن شاء الله تحبوه. خلونا نبلش. يابا شلونكم؟ 5 بوصفة راح نحتاج كبدة دجاج، طحين، كمون، دبس رمان وثوم. فوق الطحين مالتنا راح نخلي نص طن ملح بسرعة نلحقها بربع طن فلفل أسود. راح نجيب الخفاقة مالتنا نخلط الطحين كلش زين حتى الملح والفلفل يتوزع على كل الاتجاهات تماما. هسه راح ناخذ كبدة الدجاج، راح تكون هي عبارة عن قطعتين موصولة بخيط مثل يكون كونكتيف تيشيو. راح نحاول نشيله، أنا أقدر أشيله بيدي بس إذا صعب عليكم استعملوا سكينة. وهذا الخيط لازم ينشال لأن راح يصير عندنا كلش قوي بالطبخ وما ينوكل. بعدها راح ناخذ الكبدة مالتنا ونشيلها نخليها بالطحين نغطيها من كل الاتجاهات. هاي راح تنطينا قشر كريسبي ويخلي الصوص مالتنا مال دبس الرمان يشلب على الكبداية بعد أكثر. ملاحظة لا حد يسلق الكبدة، سووها على هاي الطريقة راح تطلع عندكم زبدة وتخبل ومطبوخة 100%. بعد ما كملنا كل الكمية راح نسوي تنظيفات العيد على السريع حتى يطلع عندنا كل شيء تمام ومرتب. هسه راح نروح على الطباخ، نجيب طاوة نخلي بيها شوية هواية زيت بحيث تغطي القاعدة مال الطاوة مالتنا، نخليها تحمى كلش زين، ننزل بيها الكبدة. بعد ما نخليها ما راح نحركها ابدا الى ان ترجع عندنا من جوا كلش زين. فصين الثوم مالتنا راح نضربهم ضربه خفيفه، راح نقشرهم بكل سهوله، بعدين راح نقطعهم قطع شويه كبيره حتى لا تحترق بسرعه عندنا بالطاوه. بقى شلون صارت عندنا الكبده؟ الله تخبل. راح نقلبهم كلهم ونخليهم يلجعون لجعه على الجهه الثانيه. نص الطاوه مالتنا راح نسوي فتحه بالنص، راح نجيب الثوم مالتنا نخليه حتى ينطبخ وينحمس تطلع ريحته. بعدين راح نخلي فوقه شويه كمون حسب الرغبة هم يشتغل، حمسة خفيفة للكمون والثوم. بعدها راح نقلبهم كلهم كلش زين. هسه راح نروح نجيب بطل الفيلم واللي هو دبس الرمان. هسه راح نخليها فوق الكبدة مالتنا. ملاحظة الكبدة إلى حد الآن ما مستوية من جوا 100%. انتظروا علينا شوية. راح نخلي دبس الرمان ونخليها تغلي ويا دبس الرمان إلى أن الصوص مالتنا يثخن تقريبا 3 دقائق، تطلع عندكم مستوية من جوا تخبل. بس ترى إذا طبختوها هواية راح يصير عندكم قوية ما تنوكل. صار الصوص مالتنا كلش ثخين وغطى الكبدة، صارت الكبدة مالتنا جاهزة. هسه راح نجيب صحن التقديم مالتنا، نجيب الكبدة نخليها بصحن التقديم. عبالكم خلصنا؟ لا يعني بعد ملاعب العيد راح ناخذ شوية لوز وطاوة نخليها على النار، نخلي بيها شوية زيت، نخلي اللوز، راح نحمس اللوز مالتنا كلش زين. ملاحظة ملاعب العيد نقدر نغيرها، نقدر ما نخليها هم تشتغل. وهسه راح نشيله ونوزعه فوق كبدة دبس الرمان ينطينا قرمشة تخبل. هنا أنا عندي زعتر فريش راح أخذ من عنده شوية، راح أشيله وأخليه بالنص حركات. عبالكم خلصنا؟ لا يعني هسه وصلنا على أحلى فقرة وأهم فقرة. راح نجيب السموكر مالتنا نخلي بيه الشيبس خشب داخله. بعدين راح نخلي الغطا مالته ندخل الصندة بالطبق، نجيب جداحة نشعلها وراح نبدأ بعملية التدخين. نخلي كمية دخان داخل الصحن هواية، نغطيها ونخليها تقريبا 5 دقائق. وقت التقديم راح نشيل الطبق مالتنا، يطلع عندنا الدخان، راح ناكل وبالعافية. يابا صار وقت هسه راح نجربها. بسم الله. ريحة الدخان فد شي يخبل. لكن وحدة صغيرة، حلقة صغيرة يعني. هاي علقة حكي. بسم الله. بعولي المعلاق من جوا يا جماعة، ذايب مو قوي أبد. عبالي بدنا ناكل زبدة. دبس الرمان، ترتيبات، لوز، حركات الدخان فد شي يخبل. هاي 5 بوصفة، برنامج جديد يعني إن شاء الله تحبوه. أنا هاي عجبتني. بس آخر وحدة. شكرا للمتابعة، إن شاء الله حبيتوا هالوصفة. في مال الله.